المدد من الله، أصل المدد من الله، بس الوصال منه. وإذا كنت طالب العطا ما تطلب العطا منه، وإذا كنت طالب الرضا ما تطلب الرضا منه. اديت بروحك ولا لكش خلاص منه. أم الحبيب النبي بتقول جبريل اهو جاري ومعاه سبيل يا محمد ده من الجنة من الجنة وسقاني علشان ما انت الجميل يا محمد، علشان ما انت الجميل يا محمد يا بنور رباني ليجي الحبايب لي. صل على طاقنا أبي وانزل صلاته كان